السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم كيكة ديال هيرنيس بخيزو، كتجي زوينة وهشيشه. قبل ما نبدا ما تنساونيش عافاكم دعم القناة بالضغط على abonner والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنسوناش بتعاليقكم الايجابيه، مرحبا بها وشكرا. بالنسبة للمقادير ديالنا غنحتاجو 3 ديال البيضات، 3 هرنيس ديال الدرهم هذيك الصغيرة، غنحتاجو كاس عامر ديال الخيزو محكوك بالحكاكه الرقيقة، غنحتاجو كاس الا ربع ديال الحليب، نص كاس تاع الزيت، نص كاس ديال السنيده. انا هنا ما كنبغيش نكثر السنيده لحقاش عندنا هرنيس حلو. عندنا جوج خمارات، جوج sachets كاكاو، ساشيه تاع ال vanille، تقدروا تبدلوها بساشيه ديال الزهر على حساب الاختيار ديالكم. وضروري من الاخر غنزيدو معلقه ديال الخل. يمكن لكم ايضا تضيفوا جوج معالق ديال الكوك. شفتوا الطراب ديالنا غادي نديرو فيه جوج بيضات والثالثة ها هي. غنضيفوا السنيده وغندير الزيت وغنضيف الحليب. غنطرب هادشي كامل، عاد غنزيد عليه باقي المكونات. غنطربوا المكونات ديالنا بالطراب مزيان، وعاد غنضيفوا المكونات اللي بقاو. هنا في المولينيكس ديالنا ضفنا ال vanille، ضفنا المولينيكس ديالي راني ضفت ال vanille، ضفت صابلي، ضيفوا الكاكاو وغنضيفوا الخماره. هنا راه غنضيف شوية ديال الخل اولا معلقه ديال الخل، وهذا هو القوام ديال الخليط ديالنا. هادوك الطريفات اللي بقاو شوية ديال الصابلي راه تيذوبوا. دابا غادي نضيف الجزر. هنا حيدنا المولينيكس ديالنا، هذه اختيارية، جوج معالق ديال الكاكاو اختيارية، انا تتعجبني. وغادي نضيف هذا الجزر ديالنا. غنطرب غير بالطراب اليدوي صافي، وغنديرها في ال moule ديالي وغندخلها للفران. بالنسبة للفران غنديرو على 150 درجه لمدة تقريبا واحد 15 ل 20 دقيقة على حساب الفرن ديالكم. نسخنوا شوية الحليب، غير غيسخن غنلوح فيه الشوكولاط. هنا عندي هذا ال morceau ديال الشوكولاط ديال كالا هو اللي غنديرو فيه. انا راه ضفت الشوكولاط على الحليب وكنخليه يذوب ليا الشوكولاط وغنطفي عليه. ها هي الكيك ديالي بعد ما خرجتها كي كتشوفوا كتجي هشيشه. هنا انا غادي نتقبها بشي cure-dent وغنخوي فيها نص الكمية ديال الحليب والشوكولاط. بالنسبة للكيك ديالي انا راه باردة وهذا الحليب والشوكولاط سخون. هنا غادي نخوي غير نص الكمية نسقيه بها، والنص الاخر نخليه من بعد ما شربات ديك الكمية الاولى ونضيف الكمية الثانية. غادي نكمل الكمية الثانية اللي بقات ليا. هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا، كتجي بهذه الطريقة هذه، كتجي زوينة بلا دقيق، بالصحة والراحة. ها هي الكيك ديالنا من الداخل كي كتجي، كتجي هشيشه هشيشه وزوينه. جربوها راه كتجي غزاله بالصحة والراحة.